نشهد أن من هو الكريم الأكرم ثم نشهد أن من هو سيد الورى أمدة الورى نسبة الورى حجة الورى نجمة الورى عظمة الورى هو القدوة الأمدة النسبة النسمة الجسمة العظمة بالبلايا حاضرة ونازمة وجازمة بالنزايا هو العظمى هو النسمى هو الجسمى هو العظمى هو الأعلى هو الأرفع على سدرة المنتهى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى ثم أوحى إلى عبده ما ثم نزل ثم بزل ثم وزل ثم شفق ثم نسق ثم فتك ثم نشهد أن سيدنا محمودنا عظيمنا كريمنا در يتيمنا عظما جزما نازما قدما فاضلا علما عادما حلما جاذبا سلما اللهم صل على نبيه ومثله ومحفله مجالسه وعدته ومدته مشقته ومهنته مزمته ونظمته وعظمته عظمه وبنانه وقطانه وجسمه ونظمه وقطبه ولطفه وجسمه وروحه وشيوعه بطنه صل على بطن جذور عظم نسور وصل جذور قتل جسور عظم نظم جزم عظم وصب عين بين كائن جزم عظم نظم ناظرا قدرا جازما جزما هو الخضرة هو النجمة هو العظمة هو القدوة هو القدوة هو الأمدة هو النزوة هو الأمدة هو العظمة هو الأسوى هو القرون هو الظل هو الجس هو الأزمة صلوا على جسمة محمد نسمة محمد وجمة لمة دفرة هجرة قبر محمد اللهم صل على نشهد أن من هو ساجدا وعالما وعاملا وقاملا ودائرا وحاذقا ماهرا بجذبة النبوة والفتوة والعزة والحكمة والمهنة والإجماع والسنة والجدة والعزة والمدة والمشقة والمهنة والطاقة والحاجة والحاجة بالافتقار بالانتظار بالاهتمام قبل محمد جمل محمد نظم محمد جمال محمد اقبال محمد اعلام محمد انعام محمد صل على نظم محمد جدار محمد جدار محمد روضة قبر مزار محمد مهاجرين وانصار محمد حيبة جذبة نسبة انتقار محمد احتمال محمد صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه نشانی مشرقوں کے لیے موت کی نشانی غیر مقلدین کے لیے موت کی نشانی نعرہ تکبیر قائد ملت اسلامیہ علامہ احمد سعید خان اشاعت التوحید و سنت عزیزان محترم بزرگوں عزیز بھائیوں میٹھے اور پیارے پیارے
جماعتی ساتھیوں، واجب الاحترام والاکرام والاعزاز محض مخلص مسلم بھائیوں، السلام علیکم۔ اس امت دے ہر فرد دا تعلق اللہ دے نال پیدا ہون دا سبب اور ذریعہ وہ ہے عزت محمد رسول اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی عزت، حرمت اور ادب یہ ایسی چیز ہے جس کے ذریعے بندہ اگر اس کے اوپر کار